كان في حديقة منفردة بنفسجة جميلة الثنايا طيبة العرف، تعيش قانعة بين أترابها، وتتمايل فرحة بين قامات الأعشاب. ففي صباح وقد تكللت بقطر الندى، رفعت رأسها ونظرت حواليها، فرأت وردة تتطاول نحو العلاء بقامة هيفاء ورأس يتسامى متشامخا كأنه شعلة من النار فوق مسرجة من الزمرد. ففتحت البنفسجة ثغرها الأزرق وقالت متنهدة: ما أقل حظي بين الرياحين، وما أوضع مقامي بين الزهور، فقد ابتدعتني الطبيعة صغيرة حقيرة، أعيش ملتصقة بأديم الأرض، ولا أستطيع أن أرفع قامتي نحو ازدقاق السماء أو أحول وجهي نحو الشمس مثل ما تفعل الورود. وسمعت الوردة ما قالته جارتها البنفسجة، فاهتزت ضاحكة، ثم قالت: ما أغباك بين الأزهار، فأنت في نعمة تجهلين قيمتها، فقد وهبتك الطبيعة من الطيب والظرف والجمال ما لم تهبه لكثير من الرياحين. فخلي عنك هذه الميول العوجاء والأماني الشريرة، وكوني قنوعا بما قسم لك، واعلمي أنه من خفض جناحه رفع قدره، وأن من طلب المزيد وقع في النقصان. فأجابت البنفسجة: أنت تعزينني أيتها الوردة، لأنك حاصلة على ما أتمناه، وتغمرين حقارتي بالحكم لأنك عظيمة. وما أمر مواعظ السعداء في قلوب التاعسين، وما أقسى القوي إذا وقف خطيبا بين الضعفاء. وسمعت الطبيعة ما دار بين الوردة والبنفسجة، فاهتزت مستغربة، ثم رفعت صوتها قائلة: ماذا جرى يا ابنة البنفسجة؟ فقد عرفتك لطيفة بتواضعك، عذبة بصغرك، شريفة بمسكنتك، فهل استهوتك المطامع القبيحة أم سلبت عقلك العظمة الفارغة؟ فأجابت البنفسجة بصوت ملأه التوسل والاستعطاف: أيتها الأم العظيمة بجبروتها، الهائلة بحنانها، أضرع إليك بكل ما في قلبي من توسل وما في روحي من الرجاء أن تجيبي طلبي وتجعليني وردة ولو ليوما واحدا. فقالت الطبيعة: أنت لا تدرين ما تطلبين، ولا تعلمين ما وراء العظمة الظاهرة في البلايا الخفية. فإذا رفعت قامتك وبدلت صورتك وجعلتك وردة، تندمين حيث لا ينفع الندم. فقالت البنفسجة: حولي كيان البنفسجي إلى وردة مديدة القامة مرفوعة الرأس، ومهما يحل بي بعد ذلك يكون سرعة رغباتي ومطامعي. فقالت الطبيعة: لقد أجبت طلبك أيتها البنفسجة الجاهلة المتمردة، ولكن إن داهمتك المصائب والمصاعب لتكن شكواك من نفسك. ومدت الطبيعة أصابعها الخفية السحرية ولمست عروق البنفسجة، فحولتها بلحظة إلى وردة زاهية متعالية فوق الأزهار والرياحين. ولما جاء عصر ذلك النهار تلبد الفضاء بغيوم سوداء مبطنة بالإعصار، ثم هاجت سواكن الوجود فأبرقت وأخذت تحارب تلك الحدائق والبساتين بجيش عرمرم من الأمطار والأهوية، فكسرت الأغصان ولوت الأنصاب
واقتلعت الزهرة الشامخة، ولم تبقي إلا على الرياحين الصغيرة التي تلتصق بالأرض أو تختبئ بين الصخور. أما تلك الحديقة المنفردة فقد قاست من هياج العناصر ما لم تقاسيه حديقة أخرى، فلم تمر العاصفة وتنقشع الغيوم حتى أصبحت أزهارها هباء منثورا، ولم يسلم منها بعد تلك المعمعة الهوجاء سوى طائفة البنفسج المختبئة بجدار الحديقة. ورفعت إحدى صبايا البنفسج رأسها فرأت ما حل بالأزهار وأشجارها، فابتسمت فرحا، ثم نادت رفيقاتها قائلة: ألا فانظرن ما فعلته العاصفة بالرياحين المتشامخة تيها وعجبا. وقال البنفسجة أخرى: نحن نلتصق بالتراب، ولكننا نسلم من غضب العواصف والأنواء. وقالت بنفسجة ثالثة: نحن حقيرات الأجسام، غير أن الزوابع لا تستطيع التغلب علينا. ونظرت إذ ذاك مليكة طائفة البنفسج فرأت على مقربة منها الوردة التي كانت بالأمس بنفسجة، وقد اقتلعتها العاصفة وبعثرت أوراقها الرياح وألقتها على الأعشاب المبللة، فبانت كقتيل أرداه العدو بسهم. فرفعت مليكة طائفة البنفسج قامتها ومدت أوراقها ونادت رفيقاتها قائلة: تأملنا وانظرنا يا بناتي، انظرنا إلى البنفسجة التي غرتها المطامع فتحولت إلى وردة لتشامخ ساعة، ثم هبطت إلى الحضيض. ليكن هذا المشهد أمثلة لكن. عندئذ ارتعشت الوردة المحتضرة واستجمعت قواها الخائرة، وبصوت متقطع قالت: ألا فاسمعن أيتها الجاهلات القانعات الخائفات من العواصف والأعاصير، لقد كنت بالأمس مثلكن أجلس بين أوراقي الخضراء مكتفية بما قسم لي، وقد كان الاكتفاء حاجزا منيعا يفصلني عن زوابع الحياة وهويتها، ويجعل كياني محدودا بما فيه من السلامة، متناهيا بما يساوره من الراحة والطمأنينة. ولقد كان بإمكاني أن أعيش نظيركن، ملتصقة بالتراب حتى يغمرني الشتاء بثلوجه، وأذهب كمن يذهب قبلي إلى سكينة الموت والعدم، قبل أن أعرف أن من أسرار الوجود ومخبآته غير ما عرفته من طائفة البنفسج. منذ وجد البنفسج على سطح الأرض لقد كان بإمكاني الانصراف عن المطامع والزهد في الأمور التي تعلو بطبيعتها عن طبيعتي، ولكني أصغيت إلى سكينة الليل فسمعت العالم الأعلى يقول لهذا العالم: إنما القصد من الوجود الطموح إلى ما وراء الوجود. فتمردت على نفسي وهام وجداني بمقام يعلو عن وجداني، وما زلت أتمرد عن ذاتي وأتشوق إلى ما ليس لي، حتى انقلب تمردي إلى قوة فعالة، واستحال شوقي إلى إرادة مبدعة، فطربت إلى الطبيعة. وما الطبيعة سوى مظاهر خارجية لأحلامنا الخفية أن تحولني إلى وردة، ففعلت. وطالما غيرت الطبيعة صورها ورسومها بأصابع الميل والتشويق،
فسكنت الوردة هنيها، ثم بلهجة مفعمة بالفخر والتفوق: لقد عشت ساعة كملكة، لقد نظرت إلى الكون من وراء عيون الورود، وسمعت همس الأثير بآذان الورود، ولمست ثنايا النور بأوراق الورود. فهل بينكن من تستطيع أن تدعي شرفي؟ ثم لوت عنقها وقالت بصوت يكاد يكون لهاثا: أنا أموت الآن، أموت وفي نفسي ما لم تكنه نفس بنفسج من قبلي. أموت وأنا عالمة بما وراء المحيط المحدود الذي ولدت فيه. وهذا هو القصد من الحياة، هذا هو الجوهر الكائن وراء عرضيات الأيام والليالي. وأطبقت الوردة أوراقها وارتعشت قليلا، ثم ماتت وعلى وجهها ابتسامة علوية، ابتسامة من حقق من الحياة أمانيه، ابتسامة النصر والتغلب